مسا عليكم يا ملوك قناة الملك. اليوم أهلا بكم في بث جديد ورؤية جديدة في آخر الأحداث اللي حصلت امبارح والنهاردة. نبدأ حلقتنا. فيفا الاتحاد الدولي إلغاء الإنذار الثاني لمهند لاشين. هنقول الخبر ده يا جماعة في الآخر إن شاء الله، خليكم معايا بس محدش يروح في أي مكان عشان الخبر ده مهم. رسميا مدرب أجنبي لنادي الزمالك الموسم المقبل خلفا لمعتمد جمال. آه الاتفاق مع المدرب ريكاردو بينيتو لتدريب نادي الزمالك حرفيا يعني بعته اللي شال معانا الأسوأ اللي شال معانا السواد كله. كابتن معتمد اللي ما كانش بينام، اللي كان مقفل على أوضة اللبس، اللي كان لامم اللعيبة، اللي كان انت قسما بالله ما تنفعوا إدارة. انتوا إدارة لا تصلح أبدا لنادي الزمالك. معتمد جمال طبعا أكيد هيرفض إنه يبقى مدرب، يبقى مساعد مدرب. مين هو أصلا؟ حتى لو مين هو المدرب ده مش هيقدر يعمل ربع اللي معتمد جمال عمله. خبر تاني يا جماعة، آدم وطني مدان بحكم قضائي بتبديد مالي بإيصال أمانة بحكم غيابي. غريبة عن إن إمام عاشور قرب البطولة، هني الماتش اللي جاي احتمال يطلعوا أو احتمال يكملوا، فإمام كده جاي يعني. فالدنيا مش ظابطة يعني مع آدم وطني، فالله أعلم. بس أنا متقلي الخبر ده فيك على ما أعتقد يعني. معلومة كده صغيرة عن مصر وأستراليا المباراة القادمة. سبق وخاض المنتخبين مباراتين مع بعض. مباراة المنتخب المصري كسبه، والمباراة التانية تعادلوا فيها مع بعض. هيثم حسن نفسيته النفسية بتاعته لو في حاجة بعد الصفر هيبقى هو بحاجة بعد الصفر. هيثم حسن وأشعار آخر. هيثم حسن وشاشة سوداء. هيثم حسن النفسية زفت. حسام حسن فضل زيزو عليه، غموض شوية، غموض. هيثم حسن لما بيستلم الكورة بيروح بوشه. زيزو لما بيستلم الكورة بيرجع بظهره. لماذا تم اختيار حسن يا كابتن حسام؟ انت بتدمر اللعيبة يا كابتن حسام. انت بتدمر اللعيبة وبتدمر المنتخب وبتغير تغييراتك غلط، ونجم العالم كله معاك بتطلعه تغيير. الله اعلم بقى اصابة دي ولا اشاعة ولا ما اناش فاهم ايه الدنيا. حسام حسن لا يعرف يدير منتخب اصلا، ما يعرفش يدير منتخب. والله العظيم المنتخب ده بيكسب بدعوة الناس الطيبة في مصر، بدعوة الناس اللي قاعدة في الشوارع وفي البيوت. ما بتكسبش بخطط ولا بتفكير من حسام واخوه. نرجع بقى للخبر بتاع مهند لاشين. اتحاد الكرة تقدم بالتماس لمهند لاشين للإنذار الثاني على أساس الفيفا أو اللجنة المنظمة احتمالية إلغاء الإنذار التاني. أحب أقول لكم ده مستحيل. أحب أقول لكم أنتوا بتحلموا. سلام يا ملوك.